يا هلا يا هلا يا هلا. أول شيء بالبداية هذا المحل غالي كثير عندي، إدارته غاليين وأصحابه مندولين بيروت بيبقى الأول والرقم الصعب ببيروت. أعطوني سقفة لإدارة مندولين وأصحابه، الغالي محمد عسلان والغالي حسين كثير. بحب لكم شكرا لكم على الجمعة اليوم. شكرا لكل فنان موجود معنا فردا فردا فردا. يعني إذا بدي سمي حنغني سوا بنفرح. بدي أتشكر كل إعلامي من بدايتي وقف معي لليوم. بدي أتشكر كل مصور، لأنه نحن الإعلاميين والفنانين وجودنا هو المصور، المصور بيصورنا نوصل لأحلى صورة بلبنان وبالعالم. نحن كلنا package تاني، ما حدا بيقدر يكون بعيد عن حدا تاني. كل إعلامي شكرا لك، كل مصور شكرا لك، كل فنان، كل فنانة، كل ممثل، كل ممثلة، كل حدا بيشتغل بالميديا بالإعلام، انتم غاليين وانتم روحي وقلبي. واللي كمان بيصورونا الكليب بأجمل صورة مثل اللي حنشوفهم قريبا جدا لنجومنا اليوم، هن المخرجين. شكرا لهم، شكرا ل إذا بيقولوا العين، العين اللي بتقشع حسن. شكرا لكم. بدي اشكر كمان كل العملاء والعملاء الموجودين معنا اليوم، الجيش اللبناني، شكرا لكم من سؤال والاحبه، شكرا. بدي اخص بالشكر كمان رفيقة دمي، زوجتي تالين، اللي بتتحمل على الحلو والمر معي، بتتحمل جنوني، بتتحمل فايق ومش فايق، او فايق ورايق مثل العاده، بتتحملني. شكرا لك. بدي اتشكر كمان الي فارس، خطيبي الي فارس اللي مهتم فيي وعلاقتي. شكرا لك الي، والي سباحه اللي اليوم يعني طلعنا بأحلى حل. شكرا لكم هول الاثنين غاليين عندي، شكرا. الفرقة الموسيقية الأبطال، يعني كلمة حق انتم أبطال بكل معنى الكلمة. نجاحي من 20 سنة هو الاثنين وشخص واحد، هي أمي اللي بتدعي لي كل يوم، شكرا لها بكل. رئيس جهاد منور، شكرا لك أخوي. إن شاء الله يا رب نكون سهرة حلوة، بس قبل الشخص اللي رافقني من بداياتي، هن شخصين أطلع اليوم حيكونوا معي على المسرح، ست سوسن السيد اللي تفضل لعندي، اللي كانت من بداياتي، الزميل أندري راغب وين؟ أندري تفضل لعندي. لما بلشت بال 2003 بصوت الحرية كان أندري حدي، ست سوسن حدي، وهن من انطلاقتي، فاليوم حيكونوا معي على المسرح. أندري راغب تفضل. مساء الخير واهلا وسهلا فيكم، شكرا لإدارة مندولين الاستقبال الرائع، المكان الرائع. بدي اقول لكم اول شيء كل عيد وانتم بألف خير. اليوم مناسبة كثير حلوة، أول شيء انتهى شهر رمضان المبارك بالخير والسعادة، وكمان عيد ميلاد حبيب قلبي وصديق العمر وصديق الدرب بالإعلام دي أسود. يعني ما بعرف بنحكي ولا بنسكت، لأنه ما حدا عم يسكت. اسمحوا لنا شوي بدنا نعمل مفاجأة حلوة اليوم بالسهرة. بدي خبركم باختصار انه انا صار لي فترة طويلة عم كون حول العالم بمهرجانات دولية باختصاصا العالمية، عم نحاول نرفع اسم لبنان تحت عنوان صناعة الحياة. عم نكرم شخصيات من كل دول العالم، وبعدني راجع مؤخرا من مسقط، أظن مهرجان ضخم، وأيضا بأربيل وبالأردن وبعدة دول عربية. لما سمعت انه في عامل مناسبة بعيد علينا، ما فيني ما اقول لك انه بال 2016 ترشح اللي غنى شخصيا لدي نظر اجمل مراسل عربي. الحقيقة كان التنافس كثير قوي، وفاز باللقب بحفل كثير كان حلو. اذا بنذكر سوا بال 2016 قديش فرحنا لدي اسود لما ربح اللقب. بتعرفوا هذا تخصصنا نحن. أنا حقيقة ما راح أقول إنه في شخص ما بيشبه حدا، راح أقول إنه إعلامي كله قلب وكله محبة وكله عطاء، ما في حدا بالوسط ما بيشهد بأخلاقه وبمسيرته الحلوة وبعطائه لكل الناس، ومين ما طلب منه أي خدمة. بيوقف معه. جيل اليوم بدي اقول لك عقبال المية، وانا بحبك كثير، وان شاء الله بكون باول مهرجان دولي رح اكون اول المكرمين. اسمح لي اليوم اقدم لك مع صديقتي بالمؤسسه الست نادي موسى مكتب لواء موسى، بقدم لك درع تكريمي. ألف مبروك، وإن شاء الله بمزيد من النجاح. وعمري انبسطت شفتك. سوسن، مساء الخير، مساء الخير جيل، مساء الخير لكل الموجودين. كلكم رموز والله يعني، كلكم هذا صوت اجمل من الثاني، اعلاميين، مصورين، صحفيين، مخرجين، رفقاتنا ورفقاتنا اكيد كانوا عم يحكي عن البدايات. انا ثاقبت انه اي مؤسسة بشتغل فيها بيطلع حظي انه الي كلمة، كون الي كلمة، عندي ورقة، عندي حضور. كان عم يجي وعباله يفوت بالاعلام، وكان شاب وكان نشيط، ف وكنت انا اقدر، كنت قادر اعطيه من الهواء اللي انا كنت عليه. فاول شيء كنت اقدم تقارير رياضية، مع انه هو ما كان خلص رياضة ابدا. فمن هون انطلق، بس يمكن انا فتحت له اول باب، بس هو كان شاطر، والا ما كانت استمر بال 20 سنة كلها بالاعلام. ما بدنا كثير نطول عليكم حكي، بدنا نرحب بالكل. كلكم موجودين هون كأنها دعوة شخصية، كأنها دعوة فردية من قبل، يعني نعتبر كلنا حالنا كأنه هي عزمنا كل واحد لحاله، وكلنا جينا لان كلنا بنحب وعم نقدم هذا الحب. فبتمنى لك 100 سنة، وان شاء الله هيك ننبسط نحن، وبفتكر في كثير اصوات رح يطلعوا يغنوا، فرح ننبسط نحن بهيك السهرة. Thank you, thank you, thank you سوسن. شكرا لكم، شكرا على المفاجأة الحلوة، thank you. يعني يعجز الكلام عن وصف كل شخص منكم قديته غالي على قلبي. منال اختي.